عليكم كي دايرين؟ احوال بخير، كلشي مزيان. اليوم غادي نهضر لكم على احسن واقي شمسي انا استعملته، يعني احسن واقي شمسي اللي درته في وجهي وخرجت في الشمس وعطاني بروتيكسيون، عطاني حمايه. يعني انا ياك جربت بزاف ديال لي زيكرون. راكم عارفين البنات اللي سمرات كيكون عندنا داك المشكل ديال الزرقيه، يعني كديري اكران كتخرجي للشمس كتلقاي راسك وجهك ولا زرق، ومنين كترجعي للدار ما كتعطيك حتى شي حمايه، كترجعي كتلقاي وجهك ولا كحل. يعني ما كاينه حتى شي فايده من الاستعمال ديال هذاك الواقي. دونك انا بحكم التجربه ديالي جربت بزاف، يعني حتى حاجه ما عطاتني نتيجه. حتى جربت هاد لي دو، هاد الكريم وهاد ليكرون غير بالصدفه، يعني شريت هاد الكريم كنت شريته بوحدو، وهاد ليكرون كانت تعطاتني كادو ما شريتهاش. فجربتهم بجوج وسبحان الله عطاتني عطاوني واحد لي في زوين، وقلت غادي نشارك معاكم هاد لي دو برودوي هادو. غنبداو بهاد الكريم هذا كريم نيفيا. هذا كريم نيفيا كريم ادغاتون تيدار بنهار، كريم دو جور. هو كريم وفي نفس الوقت هو كريم في نفس الوقت فيه بروتيكسيون قليله شويه، شي 15 يمكن ولا 20%، مي كدير مفعول بالنسبه للبنات مثلا اللي ما كتكونش كتبغي دير مكياج وفي نفس الوقت كتبغي واحد الحمايه قليله. تقدر تستعملو بوحدو، يعني بلا ما تستعمل معاه حتى حاجه. ولا مثلا في ايام الشتاء والبرد كاين اللي وجهها كينشف وكيتقشر، هذا كريم البنات زعما افيكاس بالنسبه للبنات اللي وجههم ناشف وكيعانيو مثلا كيخرجوا للشمس ولا كيخرجوا في البرد وجههم كيتقشر وما كيحسوش باللي وجههم فيه لمعان ولا هذا. تيبقى هذا الكريم هذا احسن كريم ممكن يستعملوه. انا استعملته عطاني نتيجه زوينه، يعني كنت البنات كنسمعهم كيشكروه قلت غادي نشريه. يعني سورتو ملي سمعت انا فيه بروتيكسيون، كانت الصيف وانا كنت عندي مشكل ملي كنخرج بالبرايمر كنرجع وجهي كحل، يعني البرايمر كان كيكحل لي وجهي في الشمس. حتى استعملت هاد الكريم هذا وعطاني ايفي زوين. يعني من النهار الاول استعملته حسيت بوجهي ما بقاش ناشف، عجبني. من بعد بالصدفه استعملته فوق منه هاد ليكرون، هادي اكران افين، اكران زوينه. يعني انا سمراء وهي بيضه، ومنين كنديرها في وجهي كتمشي مع وجهي، يعني ما كنلقاش هذاك المشكل ديال انها كتبقى ليا مثلا مثلا برقعه، ولا كتمشي على حساب الوجه ديال، يمكن على الوجه ديال كل واحد. انا مشات ليا على وجهي ما لقيتش فيها مشكل، وما فيهاش حتى لون. يعني ملي تديريها ما كتعطيك حتى شي لون. تقدري ديري من فوق منها الفون دو تان، حيت هاد لي كريم بجوج كيتمصوا في الجلد، ما تيبقاوش يعني ما كيبقاوش، يعني ملي كديريهم ما كتحسيش بوجهك كيبقى كما كنقولوا مجلخ. يعني كديريهم الوجه ديالك تيتمص، كتشربهم لابو ديالك. دونك البنات كنصحكم بهم تجربوهم وردوا عليا الخبار، فريمون افيكاس. بالنسبه للبنات اللي سمرات، بالنسبه ماشي غير السمرات، يعني حتى البيضات اللي كتكون مثلا ما بغاتش غدا للبحر ما بغاتش تكحال ولا هذا، هادو راه افيكاس. انا كنستعملهم وكنمشي بهم للبحر شحال من مره، مي كندير شابو باش ما نقولش لكم كنستعملهم وكنمشي. كنستعملهم كنكون غدا للبحر وكندير شابو، ويعني وكناخذ لون في الجسم ديالي كامل، وكيبقى وجهي هو يعني ما كنحس حتى شي فرق في وجهي. وصراحه اول مره كنعيش هاد التجربه هادي مع هاد لي دو كريم. قبل ما كنمشي للبحر كنرجع كنلقى وجهي ولا كحل، يعني بحال ما درتش، بحال ما كنتش دايره اكران. انا كنت دايره اكران ولكن بحال ما كنتش دايرها. غير هو نصيحه البنات، اي اكران تستعملوها ضروري خاصكم ديروا يكون فيها كل ساعتين بلوتو تبدلوها. يعني ماشي تديروها وتبقاو النهار كامل بها وتجيو تقولوا لا علاش انا كحاليت. يعني اي اكران كتستعمليها من غير هادو، اللي كنتي تستعملي شي اكران مولفه عليها وهذا، خاصكي كل ساعتين تعاوديها. يعني ماشي تبقاي جالسه في الشمس وترجعي تقولي علاش انا كحاليت ولا. ليكران كيتسالى المفعول ديالها كل ساعتين، يعني كتمشي الا كنتي في الشمس وهذا سي نورمال، راه كتذوب. اي حاجه درتيها في وجهك راه كتذوب، كنتي دايره غوجا لاف، كنتي دايره اي حاجه مع الشمس، الا كنتي جالسه واحد الوقت بزاف في الشمس راه كتمشي. دونك البنات منين تكونوا في الشمس ولا غادي للبحر هزوا معاكم لي زيكرون ديالكم
وديروا شابو، ضروري شابو يكون شابو كبير هكا باش تعطي واحد، تعاوني هذيك ليكرون حتى هي، ماشي يعني تعرضي للشمس ديريكت. هاد الشمس كتعتبر من كما كيقولوا من اعداء الوجه، من اعداء لابو، يعني اللي عارفه شنو هي لابو تقول لي بالعربيه، راه نسيت. من اعداء لابو هي الشمس، يعني ملي كتكون الشمس معرضه لوجهك، واخا يكون وجهك بيض وزوين وكذا، راه مع الوقت الا بقيتي كتعرضي للشمس راه هي سبب الكلف، هي سبب التجاعيد، هي سبب ما كيكونش اللون موحد، هي سبب ديال بزاف د المشاكل. فالله يرضي عليكم ضروري ليكرون، واخا تكوني مثلا غادا غير في السياره ديري ليكرون، حيت راه النص تاع وجهك اللي ما كيكونش معرض للشمس راه حتى هو تيتانفيكتا. يعني بحال واحد السيده كانوا دايرين على اختبار، هي كتقول لهم داروا لها اختبار على وجهها، فلقاو ان النص تاع وجهها متعرض للتجاعيد اكثر من النص الاخر. فقلت لهم انا ما عرفتش شنو المشكله، انا قلت لهم ما كنتعرضش للشمس، كنركب في السياره ديالي وكنمشي للخدمه ديالي وكنرجع، يعني ما عنديش مشكل انا باش ندير ايكرون. فلقاو ان منين كتركب في السياره داك الجنب الايسر اللي كيبقى معرض للشمس هو السبب ان هذيك الجهه كلها تعرضت للتجاعيد والجهه الاخرى ما تعرضاتش. فمن هنا كنقول لكم الشمس راه هي العدو. كنتمنى الفيديو يعجبكم ولقى استحسان من عندكم، وتشجعوني بابوني، ومازال ان شاء الله ندير لكم دوطخ فيديو اللي غادي يعجبوكم وغيكونوا في غيكونوا ان شاء الله في المستوى ديالكم. مع السلامه.